جيتلكم النهاردة مع الحلقة المحذوفة من كرتون كلارنس. حلقة غامضة ومليانة أحداث مرعبة ومثيرة. قبل ما نبدأ، ما تنسوش تدعمونا بليك واشتراك عشان نكمل تقديم المحتوى ده. يلا نخش في التفاصيل. الحلقة بتبدأ مع جيف، طفل دايما شغوف بكل حاجة جديدة. وهو في طريقه للمدرسة كان ماسك لعبة جديدة ومتحمس يوريها لزمايله، لأنه متأكد إنها هتعجبهم جدا. لكن بمجرد ما وصل المدرسة لاحظ حاجة غريبة. كل الطلاب كانوا متجمعين في مكان واحد وبيتكلموا عن حاجة. جيف استغرب وقرر يروح يشوف في إيه. وكانت المفاجأة، اللعبة اللي معاهم كانت نسخة مطابقة للعبة بتاعته، لكن بقبعة ورقية غريبة. جيف اتصدم وحاول يسأل كلارنس اللي كان واقف بشكل مخيف. كلارنس لافف رأسه بطريقة غير طبيعية وبيتكلم بصوت مرعب، وكأن شخصيته اتغيرت تماما. لما جيف سأله ليه الناس مركزين مع اللعبة دي، رد عليه كلارنس إنه بسبب القبعة الورقية. جيف ما قدرش يفهم، لأن اللعبة أصلا كانت شبه لعبته بالظبط. الأحداث بقت أكتر غموض لما جيف لقى اللعبة فجأة موجودة معاه في الفصل من غير ما يدخلها بنفسه. قرر إنه يتخلص من القبعة الورقية وقطعها بيده، لكنه حس بخوف شديد لما شاف جلبن بيبص عليه من خلال الزجاج بنظرات مليانة غضب. حاول يعتذر له، لكن جلبان اختفى فجأة، وكأن حاجة مش طبيعية بتحصل. بالليل الأجواء كانت هادية، لكن جيف كان حاسس بشيء غريب. وهو نايم سمع صوت غريب خلاه يصحى مرعوب. قام من سريره وراح للمطبخ يشرب عصير عشان يهدي نفسه، لكن أثناء ما كان بيشرب نقطة مية نزلت على وشه. لما رفع رأسه عشان يشوف مصدرها، شاف جلبن، لكن بجسم مشوه يشبه العنكبوت وبيضحك ضحكة شريرة تخوف أي حد. جيف حاول يهرب، لكنه كان بيواجه كابوس حقيقي. جلبن فضل يطارده في كل مكان بالبيت، وجيف كان بيستخبى بصعوبة، لكنه دايما كان بيلاقي جلبن قدامه. فجأة الكاميرا أظهرت جيف وهو مغمي عليه في المدرسة، وكلارنس كان واقف وبيقول كلام غريب ومش مفهوم. جسم جيف بدأ يرتفع في الهواء، وكأن قوة خارقة بتسيطر عليه. وجلبن كان بيبص له نظرات مرعبة وهو بيكسر أجزاء من جسمه بطريقة بشعة. النهاية كانت صدمة. الشاشة طافت، ولما رجعت اكتشفنا إن كل اللي حصل كان مجرد تخيلات في عقل جيف. لكن الإحساس بالرعب كان حقيقي جدا، وكأن الأحداث دي ممكن تتحقق في أي لحظة. وبكده تكون خلصت الحلقة المحذوفة من كرتون كلارنس. أتمنى إن القصة عجبتكم، ولو عايزين المزيد ما تنسوش اللايك والاشتراك. كان معاكم فيلانجو للقصص قصص فصحى يعنى، واستنوني في حلقات جاية مثيرة أكتر. سلام. في قديم الزمان، في أرض النيل العظيمة، ولد طفل صغير في أحد القرى المصرية العتيقة. كان هذا الطفل يدنى توت عنخ آمون. ولد في قصر فخم وسط مدينة طيبة في مصر القديمة. وكان مولده حدثا عظيما في تلك الفترة، لأنه كان ينتمي إلى عائلة ملكية عظيمة. كانت حياة توت مليئة بالأسرار، فقد كان أميرا في قصر كبير مع والديه، وكان والداه ملكين عظيمين. ولكن توت كان لا يزال طفلا صغيرا، يلهو ويلعب مع أصدقائه في الحدائق الجميلة التي كانت تحيط بالقصر. كانت الطيور تغرد في السماء، والنخيل يلتوي في الهواء، وكان كل شيء حوله يبدو رائعا وجميلا. لكن حياة توت عنخ آمون لم تكن دائما مليئة بالفرح واللعب. في يوم من الأيام حدث ما لم يتوقعه أحد. توفى والد توت، وتولى هو العرش وهو في سن صغيرة. أصبح توت عنخ آمون ملكا على مصر وهو في التاسعة من عمره فقط. عندما تولى توت عنخ آمون العرش، كان لا يزال طفلا صغيرا، لذا كان يحتاج إلى الكثير من المساعدة من الكبار. كان هناك العديد من الأشخاص في القصر الذين كانوا يساعدونه في اتخاذ القرارات الهامة. كان الكهنة والوزراء يعملون معا ليعلموه كيف يحكم البلاد بحكمة وعدل. ورغم أنه كان ملكا صغيرا، كان توت عنخ آمون يحاول دائما أن يكون حكيما. كان يحب أن يستمع إلى كبار الكهنة وهم يروون له قصصا عن الآلهة المصرية القديمة، مثل إيزيس وأوزيريس، وكان يتعلم منهم الكثير. كان يحب أن يزور المعابد المصرية القديمة التي كانت مليئة بالنقوش المدهشة والتماثيل الكبيرة، وكان يعتقد أن الآلهة تحميه وتساعده في حكم مصر. في القصر
كان توت عنخ آمون يعيش حياة فاخرة، كانت غرفه مزخرة بالذهب والفضة، وكان لديه العديد من الخدام الذين يساعدونه في كل شيء، وكان يحب لعب الألعاب الملكية مع أصدقائه مثل رياضة القوس والسهم وسباق الخيل. لكن رغم حياته المريحة، كان توت عنخ آمون يشعر أحيانا بالوحدة، فقد كان ملكا صغيرا، وكان الكثير من الأشخاص حوله يتنافسون للحصول على القوة والسلطة. وكان يحاول توت أن يحل كل المشاكل بحكمة، ولكنه كان يشعر أحيانا أنه لا يستطيع أن يفعل كل شيء بمفرده. ومع مرور الوقت بدأت تظهر الكثير من الأسرار في حياة توت عنخ آمون. مات الملك توت في سن صغيرة، في حوالي عمر 19، وكانت وفاته مفاجأة كبيرة، ولم يعرف العلماء السبب الحقيقي وراء موته. كان البعض يعتقدون أنه مات بسبب مرض، وبينما قال آخرون إنه ربما تعرض للخيانة. لكن الأسئلة حول موته ظلت بدون إجابة، وظل قبره مغلقا لآلاف السنين، حتى جاء العلماء في عام 1922 ليكتشفوا قبره في وادي الملوك. وعندما فتحوا تابوته وجدوا كنوزا لا تعد ولا تحصى، تماثيل ذهبية ومجوهرات نفيسة وأشياء ثمينة جدا كانت في قبره. عندما اكتشف العلماء قبر توت عنخ آمون، كانت المفاجأة الكبرى أن كنوزه كانت محفوظة بشكل رائع. كانت هناك العديد من التماثيل الذهبية والفضية التي تمثل الآلهة المصرية القديمة، بالإضافة إلى المجوهرات القيمة التي كان يلبسها الملك في حياته. كما اكتشف العلماء أن تابوت توت كان مصنوعا من الذهب الخالص، وقد ساعد هذا الاكتشاف في فهم حياة توت عنخ آمون بشكل أعمق، وأصبح هذا الملك من أشهر الفراعنة في تاريخ مصر القديمة. رغم أن توت عنخ آمون كان ملكا صغيرا، إلا أن إرثه ظل حيا عبر العصور. تعلم الناس من قصته أن الحكمة لا تأتي من العمر، بل من الفهم والعدل، وأن كل شخص سواء كان صغيرا أم كبيرا يمكنه أن يحدث فرقا في العالم. نهاية القصة وهكذا: ظل توت عنخ آمون رمزا للملك الحكيم والشاب الذي عاش في زمن بعيد، ولكنه ترك وراءه إرثا عظيما. قصة أليس في أرض العجائب في يوم صيفي جميل، كانت الفتاة الصغيرة أليس تجلس تحت شجرة مع أختها. كانت أختها تقرأ كتابة، أما أليس فشعرت بالملل وأخذت تتخيل أشياء غريبة. فجأة لاحظت أرنبا أبيض يرتدي بدلة ويحمل ساعة جيب. قال الأرنب: أنا متأخر، أنا متأخر. فشعرت أليس بالفضول وتبعت الأرنب إلى جحره. عندما دخلت الجحر وجدت نفسها تسقط في نفق عميق جدا، السقوط إلى أرض العجائب بعد سقوطها الطويل. وصلت أليس إلى غرفة غريبة مليئة بالأبواب. لاحظت طاولة صغيرة فوقها زجاجة كتب عليها: اشربيني. عندما شربت أليس من الزجاجة صغر حجمها حتى أصبحت صغيرة كفيئة، ثم وجدت مفتاحا فتح لها بابا إلى عالم عجيب. لقاء الشخصيات الغريبة في أرض العجائب: قابلت أليس مخلوقات غريبة مثل: 1. الأرنب الأبيض، كان دائما في عجلة من أمره. اليرقة الزرقاء، كان يجلس فوق فطرا ويودخن النرجيلة، وسأل أليس من تكون. 4. القط شيشاير، قط غريب له ابتسامة دائمة ويستطيع أن يختفي ويظهر كما يشاء. قال لأليس: كل من هنا مجنونون حتى أنت. 5. صانع القبعات المجنون، كان يقيم حفلا شايا مع أصدقائه ولا يتوقف عن قول أشياء غريبة. ملكة القلوب الشريرة، وصلت أليس أخيرا إلى قصر ملكة القلوب التي كانت ملكة شريرة وعرفت بغضبها السريع. كانت تأمر بقطع رأس كل من يخالفها. شاركت أليس في لعبة الكريكيت مع الملكة، ولكنها أثارت غضبها بعد أن قالت لها إنها لا تخاف منها. المحاكمة والهروب في النهاية
وضعت أليسا في محاكمة غريبة، وتم استدعاء كل الشخصيات التي قابلتها. أثناء المحاكمة قامت أليسا بالدفاع عن نفسها، وقالت للملكة: أنت لست سوى ورقة لعب. عندما قالت هذه الكلمة بدأ كل شيء في أرض العجائب ينهار، ووجدت أليس نفسها مجددا تحت الشجرة مع أختها. النهاية: تعلمت أليسا من رحلتها في أرض العجائب أن العالم مليء بالأشياء الغريبة، وأن الفضول يمكن أن يكون مفتاحا لتعلم أشياء جديدة. عادت إلى عالمها الحقيقي مليئة بالأمل